علاش ما كتبغيوش تقولوا الحقيقة؟ علاش دائما كتهزوا غير اللي بغيتو وكتهضروا عليه وكتبغيو انكم تبينوا انكم مصداقية؟ واليوم انني تصنت لواحد ال live من خارج الوطن من واحد القناة اللي بغات تناقضني او بغات تكذبني. اش غنقول لك هنا؟ غادي نقول لك حبسي وبركة من النفاق وبركة من الكذوب. اولا السلام عليكم المتابعين العزاز الغاليين، تحية لكم اسم خواتات والخوت الاخوان. كما شفتوا الضجة اللي كانت نايضه على قناة ازرو تي في وكوكو او السيدة القناة المليونيه. الاخوان كما شاهدتوا وهذا ال live اللي كان هذا الصباح من خارج الوطن اللي كان انه كذب في شي حوايج. علاش انه ما قدرش يقولهم؟ انا نقول لكم علاش ما قدرش يقولهم. خاف انه يخسر القناة المليونيه وهز بعض الكلمات. هادشي كاين، هادشي اللي قلتي كاين فعلا. الولد كان بخير، خدام بخير، حنا ما كنبغيو نبعدو من هذا الولد، ولكن نتوما دائما كتقربونا باش نهضروا على هذا الولد. هذا الولد هذا انا الوحيد اللي صرحت بان الولد كان خدام وبها بالثمن قد باش كان خدام داك الولد، وكان منهلي فيه السيد اللي هو المتابع ديالي اللي مسمى كوكو. ما عليناش، تلاقيتي مع كوكو ما كاين مشكل، ولكن كوكو علاش كوكو عاود لك كلشي وعلاش انت هزيتي غير ديك اللقطات ديال السيد نقي خدام courage كلشي؟ علاش ما عاودتيش الحقيقة اللي قال لك كوكو؟ علاش خبيتي الحقيقة اللي قال كوكو؟ انا نقول لك علاش. اختي غادي تخسري القناة المليونيه، هذا هو علاش ما قديتيش تقولي الحقيقة. ولكن الانسان الا كان عارف شي حاجة او تقالت شي حاجة خصو يقولها، لان القناة كتبغي المعقول، القناة كتبغي كما تصنتي الكوكو وقال لك داك الكلام كله، ولكن كان عليك تقولي البدو ديال داك الكلام، كيفاش داك الدري، كيفاش كوكو مشى، كيفاش كوكو اتصل بديك القناة المليونيه، كيفاش خصك تعاودي كلشي بالتدقيق، ماشي تهزي غير ثلاثة د الهضرات ولا اربعة. راه كان الدري خدام وكان خلصوا السيد وكان شكروا جزائري، هادشي راه قلنا حنا بلا ما تعاودي تقولي انت، هادشي قلنا حنا. داك السيد بعيد علينا، داك الولد بعيد علينا، حنا قلنا داكشي اللي كنا كنشوفو appel vidéo. انت شتي غير كوكو شنو قال لك، حنايا ديك الايامات اللي كان عند كوكو كنا كنشوفوها appel vidéo، وكي كياكل وفين كينعس واش كيخدم وشكون اللي تهلا فيه وشكون اللي ما عطاش. حنايا راه شفنا كلشي، حتى البيي انا اللي قلتو، البيي ماشي كوكو اللي قطعو، ولد كوكو وكوكو اللي وصلو، هادشي كاين. ولكن علاش خبيتي الحقيقة، الاساس ديال الكلام ما قلتيش؟ علاش ما قلتيش بان هو هاد ازرو تي في اللي ما قديتيش تقولو، اللي قلتي داك القناة؟ علاش ما قديتيش تقول ازرو تي في كان مشى وجاب النمرة لهاد السيد باش يتصل مع القناة المليونيه باش يجيب لها ولدها؟ هو ازرو تي في راه ما حكمش على هاد السيدة، قال لها شي طلب منها، قال لها اعطيني او المقابل او شي حاجة، ما كانش قالها ازرو تي في. ولكن السيد اللي بغى يمشي يجيب الولد قال لها انك ما تعطيني حتى شي حاجة، انا نتهلا في الولد، انا نجيب الولد، انا نخدم الولد، وإلا ولات حتى الوراق غنديرهم للولد، إلا ولات حتى الوراق غادي نديرهم لذاك الدري. ولكن غادي ديري واحد الخير فيا انك غتمشي تدعمي ازرو توقفي معاه. انا ما خرجتش، انا هضرت في القناة المليونيه، هي اللي هضرات، دارت live ودارت فيديو باش نقصروا ما نطولوش على المتابعين. هي اللي ما بغاتش، ما حمداتش الله ان الولد ديالها يجلس تما. كون بغات الولد ديالها يجلس تما كون وفات بالكلمة اللي دارت مع كوكو، ما وفاتش معاه وخرج كوكو كيهضر معاها في القناة ديالها. كيقول لا، انا اللي ماشي راجل، انا اللي ما اللي درت الاغلاط، انا وفيت الكلمة ديالي، انت ما وفيتيش الكلام ديالك. فاش خرجت انا نهضر وليت انا خايب. ياك كوكو قال لك بان هو السيدة سبات السيد، قالت له الله يقطع لك اليد، علاش ما قلتيهاش في القناة ديالك؟ كوكو عاود لك كل شيء، ولكن انت هزيتي من كوكو غير داكشي اللي حبيتي، ما قلتيش الحقيقة اللي قال كوكو. خصك تقولي الحقيقة اللي قال كوكو كامله. الا بغيتي تهضري على هذا الشيء خصك تقولي الحقيقة كامله، ان هاد السيدة ما بقاتش كلمتها مع كوكو، داكشي علاش كوكو خرج وهضر ودار المداخلات بان هي اللي ما وفاتش بالكلمة ديالها. هنا كنعرف الانسان مصداقية، ولكن نتوما لا، الا دخلتو شي بلاصة كتدخلوها بالنفاق. ما قديتيش تقولي هاد الكلمة، حيت الا قلتي هاد الكلمة القناة المليونيه غادي تقول لك صافي السلام عليكم، وراه الله واحد اللي كاين. قال لك السيد داكشي اللي قال لك، ملي بغيتي تعاودي عاودي كلشي من ال zéro، منين ما قديتيش تعاوديه ما كانش عليك تهزي وتشكري كوكو بجوج كلمات. كوكو تحية ليا، قلت لكم انا نمشي نجيب لكم زعما شي حاجة جديدة. تلاقيتي مع كوكو، كوكو مشى يقضي غير تلاقى، هو هضر معاك فعلا، هو اللي هضر معاك، قال لك سيده واش انت اللي كديري اليوتيوب، واش كذا واش كذا واش كذا. ولكن فاش تحطوا الارض قال لك كل شيء عاودوا لكوكو. علاش ما عاودتيش داكشي اللي قال كوكو كامل؟ علاش اختي المصداقية تمشي لك؟ بالعكس الا قلتي المعقول، كلمات المعقول كتزيد حتى في تتزيد حتى في النور ديال الوجه. انا ما كاينش كنعايرك او لا شي حاجة، انا غير بغيتك تكوني حقانيه. منين بغيتي تقولي هاد الكلمات اللي قال لك كوكو، قولي داكشي اللي قال لك كوكو كامل باش نوصلوا لواحد الهدف، نعرفوا بنادم اللي فيه الكذوب وبنادم اللي فيه المعقول. ولكن نتوما واخا يكون بنادم كتشوفوه كيكذب كتزيدوا تلصقوا فيه وتزيدوا تكذبوا بحالو. ما تقدروش انكم تقولوا كلمات الحق، حيت الا قلتوا كلمات الحق غادي يوقع لكم شي حاجة، غادي يوقع لكم شي حاجة. وهذا هادشي باش ما غاديش نتفاهموا كاملين، وما غاديش نكون انا بحالكم. انا دائما كنقول كلمات الحق واخا يكون فيها قطيع الراس. انا ديك السيدة راه كنعرفها شحال هادي، وكنعرفك حتى انت شحال هادي، ماشي حتى لدابا، كنعرفكم شحال هادي من نهار دخلت اليوتيوب كامل، كنعرف القنوات كاملين. تحية لجميع القنوات. ولكن منين كيكون واحد الشق خصنا نسوديوه، ماشي نزيدو نشرقوه. نتوما لا كتزيدو تشرقوه باش تلقاو فين تهضروا، باش تلقاو فين تهضروا. وانا عطيتك دابا، انا نتحداك قولي داكشي اللي قال كوكو كامل، داكشي اللي قال كوكو بالتفاصيل قوليه، قولي ها ما قال كوكو، ها ما قال كوكو، ها ما دارت القناة المليونيه الكوكو، ها ما دارت، ها ما دارت، ها ما دارت. وما لا انا كنموت بكوكو، راه في المداخلات ديالو وكل شيء. انني ديك السيدة واخا جات انا ما بغيتش نستقبلها، انا ما كنخاف غير من الله. انا قلت له لا ما نستقبلهاش، كيرغبني وعطاني باش درت لها حتى الكوتي هو اللي خلصو، الله يخلف عليه. انا ما قلتلوش اعطيني ولا ما عندي ما نعطيها، ولكني هو قال لي لا هادشي على حسابي هاد السيدة. وكنت هاد السيدة قال كوكو تمشي عندها، ها كوكو كنموت به، انا كنت غادي نعمر الكوف ونمشي عندها، واخا ما محتاجاش هي. ولكن حنا من الصواب ومن القاعدة ديالنا وبالشلوح اللي فيهم النفخة، انا ما نقدرش نمشي للدار ديال ديك السيدة وما هازش تحتي شي حاجة، ما نقدرش نمشي. ماشي خاصها الخير، راه موجود الخير عندها، ولكن ما نقدرش نمشي انا بيدي خاويين كما دارت هي. جات لهنايا بحال الا جات تزور القبور، حتى القبور ملي كيجيو الناس عندهم كيهزوا قرعه الماء باش يرشوا داك القبر يترحموا على داك السيد اللي مات. ولكن هي حسباتنا ميتين، حنا مازالين حيين عند الله، الحمد لله، الحمد لله. انا خرجت ونحط لك هذا الفيديو بلا ما ندير live نتعصب، حطيت لك هذا الفيديو كنتحداك قولي داكشي اللي قال كوكو، ما تقوليش غير بعض الكلمات، قولي شنو قال كوكو من départ، منين قال لك السلام والسلام وها كيفاش وها كيفاش، بداي من الاول باش نعرفك مصداقية، نعرفك. قناة كتهضر بالمعقول. قولي اش قول لك كوكو من الاول، قولي اش قال لك كوكو من الاول. هي راه كتضرب 6000 7000 في المباشر، انت كتكوني غير في 500 600، واخا تهضري عليها واخا تملحي عليها واخا ديري ما نعرفهاش، ما غاديش تكون عندك 6000 ولا 7000 اللي كتكون عندها. غير باش نوصلك نعطيك هاد النقطة هادي. عياو ما يهضروا قبل منك، وحنا راه شفنا هادشي. غير قولي كلمة الحق، وقيلا كطول في العمر وكدير الخير لوليداتك. حنا وليداتك الله يصلحهم لك ويصلح لك حتى الصحة. ولكن اللي بقى فيا انها هاد اليد اللي عندي وقالت له الله يقطعها له، الله يقطع له ديك اليد. انا والله ما نسب كاده شريفه، انا نقول لك خليتك لله، هو اللي غادي يخلصك. انت بغيتي تقطعي لي اليد، ولكني انا نقول لك ما عرفتيش اشنو جاي لك، ما عرفتيش اشنو جاي لك. ربي عالم وقادر اي شي حاجة يديرها. حيت انا كنت بيدي 23 سنة، نهار بغات تمشي لي مشات، وصلت ل 47 عام تفاجأت بالمرض السرطان. شوف الدنيا كي دايرة. خافي على راسك انك تعديتي عليا فاش قلتي للسيد الله يقطع له ديك اليد، ها هي اللي تقطعات. شنو غتستافدي مني؟ انا نقول كاع تقطعوا لي رجلين، اش غادي تزيدي في ال grade ولا غادي تزيد طلع لك شي قناة اخرى مليونيه؟ والو. انت حبيتي ليا الشر، ربما غادي يرجع لك باكثر، ربما هادشي راه الدنيا صعيبة، الدنيا صعيبة بزاف. وحشومه عليك ما تسبينيش، حيت ما وصلتكش، ما سبيتكش انا، ما سبيت ولادك، ما قلت لك شي حاجة ما كايناش، ما عايرتكش، ما قلت لك شي حاجة خايبة، حيت انا كنحشم على عراضي. انا قلت لك غير اللي كاين. انت ما وفيتيش مع السيد اللي جرى معاك وجاب ولده. فاش قلت انا هاد الهضرة ما عجباتكش، ما عجباتكش، وجيتي وقلتي له ما ودي الطوموبيل ديالو احسن من طوموبيلتي والصالون ديالو احسن من صالوني. المهم الحمد لله ملي انا احسن منك الحمد لله. ولكن الا مشينا عند الله يقدر غتكون عندي انا الطريق ديالي احسن من طريقك، حيت انا ما كنبغيش نهضر في الناس وما كنبغيش ناكل اللحم ديال الناس، ما كنبغيش ناكل اللحم ديال الناس، حيت ربي كيقول لك راه يسمح للشفار، راه يسمح للقتال، راه النمنام، انسان اللي كيدير تنمنامت راه ما عندوش الوجع عند سيدي ربي، ما عندوش الوجع عند الله. الانسان اللي كيدي الهضرة ويجيبها اكبر شلاهبي في القرار، وهذا النوع ما كيحملوش سيدي ربي، ما كيقربوش عنده. تكون داير اي جريمة تقرب عند الله، ولكن هذا النوع من الجريمة ما كتقربش عند الله. غير باش نقول لك هذه الهضرة هذه، وهذا message ليك، وكنتحداك انك تقولي داكشي اللي قال كوكو بالتفاصيل، ماشي تهزي غير المقطع الفوقاني وتخليه لتحت. قولي اشنو قال كوكو من البدو حتى وصلتو الولد خدام وجابو كدا وهادي، قلنا شنو قال لك قبل، باش ما تبقاوش تديو تقولوا المغالطات. قولوا اشنو كاين، وما داكشي حنا قلناه، حنا شكرنا الولد قلنا له خدام مزيان، الدري عند جاب الفلوس، الدري واكل شارب ما خصوش الفلوس. انا اللي خرجت قلتها، حيت انا عشت شنو جايب الدري تحته، جاب 1.5 مليون. ولكن هو منين عرفتي ان داك السيد كوكو بينك ثلاثة الزناقي، وديك النهار فاش بغا يمشي من كوكو جيبيه انت عندك، يا كنتي كدافعي على القناة المليونيه ديك الساعة، ديري تلقي السلوكية ديالك وغادي تعرفي كوكو كاين غير تمايا وجيبي. انا عطيتك راه النمرة ديال كوكو، انا عطيتها لك، عطيت النمرة ديالك، راه عطيتها لكوكو، والنمره ديال كوكو راه عندك. ديك الساعة عيطي له، ديك الساعة عيطي له قول له كوكو عرض لي هذا الولد جيبو عندك، وديك الساعة جيبي ديري انت هذا الخير، ديري انت هذا الخير، ما تخليش يمشي لاسبانيا. وكتعجبونا غير بالسنطيحه، السنطيحه بعدا كتسنطحوا. شكون فيكم اللي يقد يمشي من فرنسا حتى للطاليان يدير هاد الخير هادي، يضيع مليون، يضيع مليون؟ كتقتلونا غير بالهضره، الهضرة راه ما كتشري خضرة. وسيري هضري حدا الخضاري، بقى تعطيها الهضرة وشوف واش غادي تعبري شي كيلو، راه ما تدي حتى حاجة، الهضرة راه ما كتشري خضرة. بنادم يكون بجيبو وفمو، وحتى الا ما عندكش جيبك سير على قد فمك، سير على قد فمك، مابقاش تحلو الفمام. قد تلعنوا، حنا ما خاصناش، حنا ما وهذاك راه جاي ثلاثة الزناقي، ديك الساعة جيبيه عندك وتهلاي فيه انت وديري فيه الخير واستريه وديري له الاوراق ودبري له في الخدمه. ليش كتبقى تساندو غير الكذوب؟ انا اختي، انا تحياتي لبنت كذا، تحياتي لكذا، تحياتي لهادي. والهضره راه ما كتشري خضرة كما قالوا. يقولوا شي حاجة بالفعل، الا كاين ما ديروا قولوا. ومنين عاودك السيد تلاقيتي معاه، عاود داك الشيء بالتفاصيل، ما غاديش تقطع لك الراس. راه ما غنديك للجنه، ما غادي تديك هي. قولي غير الحقيقه، هي اللي غادي تديك للطريق الصالحه. قولي غير المعقول، قول ان هاد السيد تلاقيت معاه، عاود ليا شنو دارت له القناة المليونه، وعاود ليا كيفاش مشى وكيفاش ازرو تيفي، وعلاش هاد السيدة تسبو تقولوا الله يقطع لك اليد الثانيه. علاش راك درتي فالطه؟ لالا، علاش تسبي هاد السيد؟ ما دار لك والو، ما سبكش هو، ما سبش ولدك، ما سبكش الوليدات ديالك. هاد السيد هذا كيهضر، قال لك انها ما جيتيش تدعميه. ماشي انا اللي شرط عليك الدعم، شرطوا عليك كوكو. انا ما من جهة الدعم ما كنسالك والو، كوكو اللي شرط عليك الدعم، انا ما شرطت عليك حتى شي حاجه. انا مشيت درت الخطوات ديالي، جبت النمرة عطيتها للسيد، هضرتو. راه كاين الاوديوات، كاين الاوديوات، واخا تبغي تخبي الحقيقة كاين الاوديوات. غيجي واحد النهار اللي غادي نطلقوا هاد الاوديوات فاش كنتي كتحكمي على راسك وكتهضري على راسك وقلتي اي حاجة في حقنا وقلتي اي حاجة في حق كوكو. ما يبقاش دابا تغطيو الماء بالغربال، الله يهديكم. وشوف، وما كاينش اللي عارف قد كوكو انا بيا شنو بيناتنا وبين ديك القناه. انتم دابا كاع اللي كتزيدوا وتهضروا ما عرفتوا حتى حاجه. راه اللي ما كيعرف اشنو في الكموسه غير اللي مضروب بها، غير اللي مضروب بها اللي كيعرف اشنو فيها، واش حجره، واش الطوب، واش تراب، واش الملحة، واش الكمون. اللي مضروب بها هو اللي يعرف اشنو كاين فيها، حيت حاس بالضربه ديالها، هو عارف منين هي شنو فيها. انتم دابا كتبغيو تركبوا على الموجات، كتركبوا غير بلا عوامات، غير كتعوموا صافي، غير كتنخروا الماء. اللي بغى يقول شي حاجة يقول صراحة. وما ديك السيدة ما بيني وبينها والو، انا ما طلبت منها حتى شي حاجة، اللي طلب منها هو كوكو. قال لها منين مشى هاد السيد جاب لك النمرة، راه هاد السيد انا بغيتك تدعميه وانا غادي نجيب ولدك نتهلا فيه. صافي جاب الولد، مات المراة خرجت السيمانة الاولى الثانية الثالثة ما خرجاتش، ما جاتش. صافي هنا سالينا الموضوع. خرج كوكو هو الاول قالتها، قال لها انا اللي ماشي راجل، علاش درتي لي هاد الشيء، ما بقيتيش الكلمة ديالك. عاد خرجت انا وطلع عندي كوكو كيهضر، قال لي حل ال live انا نقول مع المتابعين شنو كاين، حيت ديك الساعة وعدتو المتابعين قلت لهم طن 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 المتابعين ديالي وديالك. فاش شافوا المتابعين ديالنا الدعم اللي درتي لنا ضحكوا فيك، ضحكوا فيك جيراننا، ضحكوا فيك المتابعين ديالنا، كلشي ضحك فيك، لان ما درتيش داكشي اللي انت غديريه. كون كان فيك النفس وبلا ما راه هاد الحالة هادي غادي تدعموها بلا مقابل، لا انت لا هي، لا انت لا هي. الحالة خاصة من ذوي الاحتياجات خاصة ومريض بالسرطان، اي واحد يدير يدو ربي اللي غيخلصو، ماشي انا اللي غنخلصو، ربي اللي غادي يجازيه على الخير الا دارو. وهذا الشيء اللي بغيت نوصل لكم. والمهم اخر الكلام، انت سبيتيني باش تقطع لي اليد، الحمد لله ربي راه كاين فوقنا، وينو الا ما تقطعاتش لي اليد اجي جيبي انت قطعية ليا، الا ما بغاش ربي انه تقطع لي هاد اليد. شوفي كي ديري، اجي قطعيها ليا انت، ولا صيفطي لي قطعها ليا، حيت انت بغيتي نبقى مقرم. هذا هو اللي هذه هي النتيجة ديالك منين هضرتي مع السيد وقلتي له الله يقطع له ديك اليد الاخرى، وراه قالها لك انت يا مولات القناة اللي خارج الوطن، قال لك كوكو هاد الهضرة علاش ما قلتيهاش؟ قال لك راه الامارة باش قال لك حشومه عليها تسب السيد، قلت لها حشومه لا ما تسبيش السيد، علاش اش بغيتو عنده راه مريض وعنده وليداتو، وعلاش ما قلتيش هاد الهضرة هادي؟ وفاش خرجتي هاد الصباح ديري ال live وتقولي للمتابعين بان هو تلاقيت مع كوكو، خصك تقولي الصراحة على كوكو اشنو قال كوكو، يعني راكي جبتي واحد الخبر صحيحه ولكن ما قلتيهاش كاملة، ما قلتيش البدو ديالها، هزيتي غير الفوق وهضرتي، يعني كتبيني بان هو كوكو راه شوف كوكو ديال الجميع ماشي غير ديالي بوحدي، كوكو ديال القنوات كاملين، يحب اللي يحبو كيمشي عنده. انا ما كنحرش المتابعين، انا ما كنموتش على المتابعين بحال اللي كيديروا القنوات المليونيه، لا. كون كنموت على المتابعين ما نجيبلوش النمرة ونلاقيه معاه بدون مقابل. ها هي تخرج تقول لك انا قلت لها اعطيني شي 1000 ولا 2000 باش نعطيك، نصيفط لك السيد لفرنسا باش يجيب لك ولدك. ها هي تخرج تقول لك هي براسها، تقول لك اودي هذا كازرو تيفي راه كذاب، راه شرط معاه نعطيه 20,000 ولا 30,000 عاد يعطيني النمرة. انا ماشي جيعان، انا قانع بداك الشيء اللي عطاني الله. انا جربت قلت الصحة وجربت الصحة، واللي عنده صحته كيعجب له الحال، ما كيحس حتى بشي حاجة. ولكن داك الشيء باش كنحس انا ما كتحسوش به نتوما. اللي عنده صحته ما كتحسوش بهاد النقطة اللي راني عايش فيها انا دابا، من الاعاقة ومن المرض. انا ما غاديش نقول لكم الله يجربكم، انا غادي نقول لكم الله يبعد عليكم هذا المرض والله يخلي لكم صحيحتكم. اي واحد حتى هي، انا ما نبغيهاش قلت الصحة، هي بغاتني انا تقطع لي اليد، انا بغيتها تصحاح، انا بغيت ربي يخلي لها ولادها، انا لا يعطيها المرض اللي فيا. هنا فين مفروق الانسان، هنا فاش كتبغى تشوفوا بنادم اللي كيحب للناس الخير واللي كيحب للناس الشر واللي كيبغي راسو، راه ما كيبغيش الله سبحانه وتعالى. راه ربي يزيد لك في الفلوس ويكثر عليك كل شيء، ولكن كيشوفك واش غادي ترجع اللور ولا غتبقى غير الملهوف. راه هادشي اللي كيوقع لشي وحدين، كيبقاو غير تالفين في الفلوس والاملاك وكل شيء، ما كيشوفوش اللي عند الله، ما كيفكروش الله واحد النهار غيمشيو عنده، كيفكروا غير الفلوس يديروهم، يبنيو الديور، يبنيو الجرادي، يزيدوا لقدام، يدوزوا على بنادم اللي ضعيف، يركشوه، ما عندهم كسار، يرميوه في الحبس، يرميوه في الزيار. المهم بنادم ما يسواش عندهم كاع، بنادم الضعيف ما يسواش عندهم، ما كيشوفوش. كل قوي يبقى يديروه تحت صباط، يسيري لهم صباط، يغسل لهم الرجلين، حيت هو ما عندوش. واللي عنده دائما كيتعملوا البصر باش يدير الخير، ما كيبغيش يدير الخير، كيبغي يدير غير الشر. وربي راه كيشوفو زايد له في داك الهبال. ماشي صعيب على الله انه ما يفرانيكش ويجد فيك الحق في البلاصة وكل شيء تولي عبره، لا، بغى يخليك تزيد تغرق، زيد تغرق، باش نهار تمشي عنده كيقول لك راه خليتك وما درتي والو في الدنيا، عطيتك الفلوس ما درتي بيهم والو، عطيتك الاموال ما درتي بيها والو. فهمتي فين كاين؟ حنا لا، حنا الضعفاء دائما ما نبغيوش الشر لبنادم، ما نبغيوش شي حاجة خايبة لبنادم. انا راني مريض، كون شي واحد دابا مكروه يقول صافي هذا المرض اللي فيا الله يعطيه للناس كاملين، لا حاشا، لا يأذي شي مسلم بهذا المرض اللي فيا، لا يأذي شي واحد واخا يكون عدويا. ولكن انتي خرجتي وقلتي لي الله يقطع لك اليد، انا خليت لك الواحد القهار هو اللي غادي يخلصك. C'est tout، وتحية لكم، واسمحوا لي راني طولت عليكم، ما عوالش على هذا الفيديو. ولكن الاخوان ملي سمعت لك ال live الصباح بقى فيا الحال. ديك السيدة كتشيع بكوكو بانه هو زعما راه ردات كوكو عندها، كوكو تلاقى معاك، هضر معاك، قال لك لا واش انت اللي عندك القناة، بغى يفهم لك يوصل لك الرسالة، لان تلاقيتي مع واحد السيد اللي هو اللي بدا هذا المشكل، هذا منو انطلق. خصك تصنتي له وتقولي كلشي في ال live ديالك او لا في الفيديو ديالك، ولكن انت تصنتي له وفهمتي شنو قال وشنو وقع، ولكن غطيتي الحقيقة وهزيتي غير داكشي اللي بغيتي، ان هذاك السيد راه خدام ومعقول و tranquille وكذا. هادشي راه قلناه حنايا راه قلنا هادشي بلا ما تعاود تقولي انت. انا اللي كنهضر على القناة المليونيه، انا قلت هادشي، قلت ان ولدها جاب الفلوس، بان ولدها خدم، بان ولد الجزائري، ها هو ال audio ديال الجزائري عندي انا، بان هو كيشكرو وكيقول لهم داك السيد زوين وكلشي، خرجنا قلناها بلا ما تقوليها. ولكن ملي بغيتي تهضري جبدي داكشي اللي قال لك كوكو من الاول، باش المتابع يوعى، يقولوا هاد السيدة راه خرجت وقالت الحقيقة، تلاقات مع السيد، ها ما قال لها ما قال لها، واش هاد السيد كذب، واش هاد السيدة كذبه، وتناولي الهضرة مع صاحبتك، قول لها ودي عين على الشيطان، هاد السيد راه دار فيك غير خير، راه انت اللي غلطتي فيه، ما قديتيش تقول لها هاد الهضرة هادي، انت كتركبي غير على الخاوي وصافي. والله يهديك، الله يهديك، هادشي اللي غنقول لك راه ما ينفعك غير لا اله الا الله محمد رسول الله، والكلام الصحيح والمعقول والطريق ديال الله، هادشي اللي غينفع. هادشي كلشي كيتسالى، كلشي كنخليوه هنا. ما غنديو معنا حتى شي حاجة الا الافعال ديالنا. وواحد توب بيض ما فيه حتى كيلو، هادشي اللي غادي نديو، ما غاديو حتى شي حاجة من هاد الدنيا، واخا يكون عندك الملايير في الملايير. وتحية للجميع وشكرا، الى live ان شاء الله الاخير.